الفيلم بيبدأ في سنة 2024 لما الاحتباس الحراري زاد عن المعدل الطبيعي، وده حصل بسبب مشاكل جوه نواة الأرض. فالعلماء اخترعوا مادة تبريد صناعية ونشروها في الغلاف الجوي فوق المدن علشان يحاولوا ينقذوا العالم من اللي جاي. 70 دولة وافقت على استخدام المادة دي، وفعلا العلماء بدأوا يضخوها في الجو. وبعد شوية درجات الحرارة بدأت تنزل فعلا، لكن البرد ما كملش عند المستوى الطبيعي، والجو فضل يبرد أكتر وأكتر، وعلشان كده عدد كبير من الناس ماتوا من البرد. كانت وفيات ضخمة، والقطارات بقت مأوى للناس. وبعد مرور 5 سنين بنتعرف على كيرتس وصحابه وهم واقفين يسمعوا تعليمات الشرطة الجديدة، وبنفهم إن العربيات في القطر بتمشي حسب الطبقة، أول عربية للأغنياء وآخر عربية للفقراء، يعني كل طبقة وليها مكانها في القطر. دلوقتي بنشوف كيرتس وهو بيجهز لثورة، لأنه رافض الظلم اللي بيعيشوا فيه. الشرطة بتاخد أولادهم بالعافية ومحدش بيقدر يمنعهم. كيرتس بيقول إن اللي بيحصل ده مهين جدا، ومستني الوقت المناسب علشان ينقض عليهم. وفجأة بيجي الطباخ ويوزع الأكل. بنعرف إن الأكل اللي بيوزعوه مش معروف مصدره، ومحدش عارف الأكل ده مصنوع من إيه، بس الناس مضطرين ياكلوه، مفيش حل تاني، لأنه فيه بروتين وأرخص من أي بديل. وبعد ما الشرطة وزعت الأكل رجعوا لعربيتهم الخاصة، وكيرتس بدأ يدور بين الناس وبيسألهم لو حد لاحظ حاجة غريبة في الأكل. واحدة ست قالت إن ابنها لقى ورقة في الأكل. كيرتس خد الأكلة وفتحها ولقى ورقة جواها، وكانت مكتوب فيها اسم شخص اسمه نام. وبنعرف إن نام ده كان خبير أمني وحاليا مسجون في عربية السجن. بعدها كيرتس راح لديلا يساعده، وبنعرف إن نام هو الأمل في تحريرهم. كيرتس قال له إن الحل إنهم يحرروا نام، بس المشكلة إن عربية السجن محمية كويس جدا، وكل باب في القطر عليه حراسة شديدة، ومحدش بيقدر يعدي من غير إذن. ومش هنقدر نعدي من الباب ده بسهولة، لأن الباب بيفتح 4 ثواني بس وبيقفل فورا. كيرتس طلب من ديلا يلاقي طريقة تساعدهم يحرروا نام، وقال له إن نجاح الثورة متوقف عليه، وإن تحرير نام هيساعدهم يغيروا الوضع السيء اللي بيعيشوا فيه، وكمان يقتلوا فيلورد اللي أسس النظام الظالم. علشان كده لازم يوقفوا محركات القطر ويفتحوا البوابات. كيرتس قال له بعد ما ننجح ونوصل لفيلورد مهمتي هتخلص، وساعتها انتهت رحلتي في قيادة القطر. فجأة الشرطة دخلت العربية وطلبوا من الناس اللي فيها يتجمعوا علشان يكشفوا على الأطفال بسرعة. وجت الممرضة وبدأت تفحص العيال. واحدة ست حاولت تخبي ابنها تحت رجلها علشان الشرطة ما تاخدوش منهم، لكن الشرطة خدوه بالعافية. والممرضة بدأت تكشف عليه وقالت للشرطة ده هو اللي بندور عليه، وخدت معاه كمان ابن أندي. أندي انهار من الصدمة وضرب الممرضة بالجزمة، وطلب منها تسيب ابنه وترجعه له. الشرطة مسكته وقررت تعاقبه، وفتحت الشباك ورمته بره قطر فاتجمد فورا. بعد كده جت وزيرة القطر مايسون دخلت العربية بتاعتهم، وقالت إن اللي حصل مع الممرضة مش هيتسكت عليه، وقالت إن القطر ده مبني على نظام وانضباط، وأي خروج عن النظام معناه فوضى، ولو كسرتوا النظام هنقتلكم. وقبل ما تخرج من العربية كيرتس نداها وقال لها بلغي فيلورد إني عايز أقابله. بعدها بنشوف كيرتس وهو بيحضر للثورة، وطلب من أصحابه يساعدوه في تجميع البراميل اللي موجودة من كل مكان علشان يستخدموها، وده علشان يقدروا يكسروا البوابات ويوصلوا للسجن. وفعلا نفذوا الخطة زي ما اتفقوا، وبدأ الاشتباك بينهم وبين الحراس. ديلا قال إن الأسلحة دي كلها فاضية ما فيهاش رصاص من وقت طويل، لأنه آخر طلقة استخدموها من 17 سنة، يعني السلاح وجوده للتهديد بس. وديلا قال لكيرتس لازم نفكر صح وما نضحيش بحياة الناس اللي معانا، وكانوا بيستعملوا السلاح بس علشان يهددوا بيه. وديلا قال له لازم كلامنا يكون محسوب صح. بنشوف كيرتس راح للشرطة ورفع السلاح في وشهم وضرب طلقة واحدة، وفعلا طلع السلاح فاضي زي ما قالوا، وما كانش فيه ولا رصاصة. ووقتها بدأوا ينفذوا الخطة، وبدأوا يفتحوا البوابات ويستخدموا البراميل اللي معاهم، وقدروا يهجموا على الشرطة ويسيطروا عليهم. وبعدين وصلوا لعربية السجن ودخلوا على نام، وكيرتس حاول يصحيه لكنه كان نايم من تأثير المخدرات اللي بياخدها. كيرتس خلى ديلا يدور له على حاجة تفوقه، وفعلا فاقوه بسرعة، وبدأ يسمعهم وقال لهم حاضر. وسألوه انت اللي صنعت محركات القطر؟ نحتاجك توقفها، كل محرك محتاج نوع معين من المخدرات عشان يقف. نام ما كانش فاهم الكلام، فطلع مترجم إلكتروني وبدأ يتكلم مع كيرتس، واتفق معاهم انه هيساعدهم، وفي المقابل طلب ياخد بنته معاه. وفعلا مشي معاهم ووصلوا لمعمل التجارب، وكيرتس نفذ اللي اتفقوا عليه. أول ما الناس دخلوا اتفاجئوا وشافوا ضوء الشمس لأول مرة بعد 10 سنين عايشين في ضلمة العربية. عينيهم مش شايفة كويس، وبدأوا يشوفوا المدينة كلها متجمدة.
نام فتح البوابة التانية وكانت المطبخ، وهناك شافوا بولو صاحبهم اللي كان بيطبخ أكل الناس في القطر. أول ما شافوا الأكل هجموه وبدأوا ياكلوا، بس كيرتس راح يشوف الأكل بيتطبخ إزاي، وشاف المكان اللي فيه التحضير ولقى صراصير بالعشرات، وفهم إنهم كانوا بياكلوا صراصير طول السنين دي. كيرتس اتجنن وراح على بولو علشان يضربه لأنه خلى الناس تاكل أكل مقرف، لكن بولو دافع عن نفسه وقال له إن هو كمان بياكل من نفس الأكل زيهم بالظبط. كيرتس صدق كلامه، وبعدين راح يشوف الحبوب اللي كانت في الأكل وسأله مين اللي كان بيبعتها وإيه المكتوب جواها. بولو قال له إنه مش عارف حاجة عنها، بس في حد غريب بيجي يديها له ويقول له حطها في الأكل للناس. كيرتس فتح واحدة منهم ولقى ورقة مكتوب فيها مية، وفهم إن الهدف الجاي هو السيطرة على المية، يعني اللي يمسك المية يتحكم في كل حاجة، وده معناه إنه هيسيطر كمان على الأكل. فبيقول لأصحابه إنهم مش محتاجين يروحوا لمقدمة القطر، بل لازم يسيطروا على عربية المية، لأن الأكل والشرب هم الأساس لأي خطة. وفعلا وافقوا على الفكرة دي. بنشوف نام وهو بيفتح باب جديد من البوابات، ويونا وكيرتس واقفين قدام الباب، ويونا سمعت صوت وطلبت من أبوها يبعد، لكن الباب اتفتح بسرعة قبل ما يتحرك، ولقوا الشرطة واقفين مستنيينهم ورا الباب، وبدأ الهجوم على كيرتس وأصحابه، ودار اشتباك عنيف بينهم لحد ما وصلوا لجسر المدينة. والجسر ده بيعدي منه القطر مرة كل سنة، ودي مدة كبيرة جدا على البقاء جواه. رئيس الشرطة شاف الجليد بيتكسر تحت الجسر، فصرخ في الجهاز وقال للركاب ينزلوا بسرعة علشان ما يموتوش لو الجليد انهار. الركاب كلهم صدقوه ونزلوا ما عدا يونا ونام، كانوا واقفين على ازاز ومش مصدقين اللي شايفينه ومش واخدين بالهم من اللي بيحصل لانهم لسه تحت تأثير المخدرات. وبعد كده قدر القطر يعدي الجليد، وقتها طلعت ميسون للركاب وقالت لهم ان فلورد كان كريم جدا معاهم وانه انقذهم من الهلاك وخلاهم يعيشوا في القطر من غير مقابل، لكن وقت النعمة دي خلص خلاص. كيرتس اتعصب جدا من كلامها ورفع السكينة عليها، بس واحد من الحراس لحقها وهي قالت للركاب ان الوقت انتهى. بنشوف الشرطة وهم بيلبسوا نظارات للرؤية الليلية، والقطر دخل في ضلمة تامة وبدأ الحراس يقتلوا في الركاب. الناس ما كانوش شايفين أي حاجة وما قدروش يدافعوا عن نفسهم بسبب الضلمة، وميسون كانت مبسوطة من اللي بيحصل. لكن لحظة ان الركاب بيرجعوا تاني لبيوتهم في العربيات وجابوا مشاعل نار وبدأوا يهجموا على الشرطة، بس واحد من الركاب مسك رئيس الشرطة وهدده انه هيقتله لو ما سلمش نفسه، لكنها ما اهتمتش بكلامه ففعلا قتله قدامها. اما كيرتس فهجم على ميسون وطعنها في رجلها بالسكينة، بس واحد من الشرطة هجم على إدجار وهدد كيرتس وقال له سيب ميسون لو عايز تعيش، لكن إدجار أنقذه بسرعة وخطف ميسون وطلب منها تكلم الشرطة وقفلت الباب وسابت الناس تموت جواه، وفعلا نفذت اللي اتقال لها بالحرف. وفي الوقت ده كيرتس كان بيحقق مع ميسون وسألها عن ابن تانية، ردت وقالت انها ما تعرفش حاجة، اللي تعرفه بس ان فلورد طلب من الممرضة تاخد طفل منهم وتختار واحد تربيه، فقال لها انه عايزها تكلم فلورد وتبلغه ان كيرتس عايز يقابله ضروري، ولو ما حصلش هيمسك المية بعد ما سيطر عليها. ضحكت وقالت له المعلومة غلط، مصدر المية هو أول عربية في القطر ومنها بنجمع مية التلج وبنستخدمها كمية طبيعية عشان نوفر في الوقود. وقالت لهم ممكن تاخدني الفلورد بس بشرط توعدني تخليني أعيش وما تحاولش تأذيني، وفعلا وافق. وبعدها راح لكيلفر وحكى له كل اللي حصل مع ميسون. كيلفر طلب منه يوقف الثورة بسبب عدد الناس اللي ماتوا، لكن كيرتس رفض وقال له انه لازم يقابل فلورد ومساعده ومش هيرجع من غير ما يواجههم، والمهمة دي مش لازم تخلص بخسائر. كيلفر حاول ينصحه وقال له اول ما تشوف فلورد اقتله علشان نمسك السيطرة على القطر. القادة اللي مسؤولين عن إصدار الأوامر في القطر كانوا حاضرين، وكان من ضمنهم كيرتس وأندي وكاري وتانيا، دول المسؤولين عن حماية ديلا، وكانوا قاعدين مع ميسون علشان يقابلوا فلورد ويتكلموا معاه. وراحوا عند الراجل اللي بيربي السمك في القطر، قعدوا مع ميسون وكلوا شوية سوشي. بيكن كانت جعانة وعايزة تاكل، بس كيرتس زعق ليها وقال ما تلمسيش الأكل ده خالص، وقدم لها أكل مصنوع من الحشرات وأمرها تاكل منه قدامهم، وفعلا سمعت كلامه وكلت. وبعد كده خدوهم على عربية حضانة الأطفال. تانيا وإندي رووا صور عيالهم للأطفال اللي هناك وسألوهم لو كانوا شافوهم قبل كده. واحد من العيال قال أنا شفتهم، وقال كمان إنهم اتاخدوا من أول القطر. وفجأة التلفزيون عرض تقرير عن القطر، وكان التقرير بيشرح شغل فلورد، وقالوا إن القطر بيلف حوالين العالم وطول اللفة الواحدة 38.5 كيلو، وإن فلورد هو الوحيد اللي توقع الخطر وقال إن العلماء هيفشلوا والتجربة هتدمر الأرض.
علشان كده فلورد صمم القطر علشان ينقذ الناس من الانقراض. وبعد ما خلص تصميم القطر 7 أشخاص خرجوا من القطر، نزلوا الأرض علشان يتأقلموا مع البرد، لكن كلهم ماتوا. وبعد شوية شاشة عرضت ميك وهو بيبرم النلدة قدام العيال، وكيرتس لمح النلدة وفتحها ولقى جواها حاجة غريبة، لقوا جواها ورقة مكتوب فيها كلمة الدم. وقتها ظهرت المربية ومعاها سلاح، طلعت سلاحها فجأة وضربت النور في المكان كله، والمربية قتلت تاني وكان شكلها مجنونة. فكيرتس أمر ميك يقتلها بسرعة، وفعلا ميك طلع سكينه وطعنها وقتلها. وفي نفس اللحظة ظهرت شاشات وكان فيها فيديو لشخص بيقتل ديلا، وبعد ما الفيديو خلص عرفوا انه مات خلاص وكان هينهار، وتانية شجعته وقالت له لازم نكمل اللي بدأناه. وقتها طلع على ميسون وقتلها، وبعدها راح على مقدمة القطر وهناك قابل فرانك اللي كان واقف مع الجنود، بس قدروا يهربوا بسرعة ويركبوا عربية قدامه. فرانك لمحهم وبدأ يضرب عليهم نار، كان بيحاول يصيب أي حد فيهم لكن الرصاص خلص، فرجع يطاردهم وحاول يقتلهم بإيده. كري هجم عليه علشان يوقفه، لكن فرانك كان أقوى وقتله بسهولة. تانية هجمت عليه بسرعة برضه، لكن للأسف هو قتلها هي كمان. فجأة كيرتس رجع وركب العربية وهجم على فرانك بكل غضب وطعنه بالسكينة وقتله وانتقم لأصحابه. بعدها راح على آخر عربية في القطر اللي كانت عربية فلورد الأخيرة، وهناك قابل واحد من الناجين وقال له لازم تنتقم من فلورد لأنه عذبنا بطريقة بشعة لدرجة إننا ما كناش بنلاقي أكل، واللي كان بيموت كانوا بياكلوا لحمه. حكى له إنه من شدة الجوع أكل أصحابه، والموضوع ده مأثر عليه لحد دلوقتي. كل الأحداث دي خلصت عند آخر عربية اللي هي عربية فلورد الأخيرة، وبعض الناس كانوا بيحاولوا ياكلوا بعض، وديلا اتدخل ومنعهم وقطع ايده ووزعهم عليهم علشان يعيشوا. وكيرتس صدق الكلام وقرر يدخل عربية فلورد ويقتله، لكن قبل ما يدخل شاف حاجة غيرت كل حاجة، وهي ان الحياة بره القطر مش ميتة. وأول ما الأرض دابت الطيارة اللي كانت متجمدة وقعت من فوق، التلج وقع على الطيارة، بس المرة دي العربية شافتها واتصدمت لما شافت إن التلج اللي كان عليها داب، وده معناه إن بعد شوية الحياة ممكن ترجع لطبيعتها، والأرض هتدوب من التلج ودرجة الحرارة ترجع تبقى طبيعية من تاني. وفجأة باب عربية فلورد اتفتح وخرجت منه الممرضة وضربت نام على دماغه ووقع على الأرض، وقالت لكورتس إن فلورد عايز يقابله. دخل كورتس ولما شاف فلورد استقبله بحرارة وقال له إن أول واحد يدخل كل العربيات، وشاف كل حاجة جوه القطر، وإن الثورة اللي عملها كانت الأنجح، وإنه شايفها أكبر انتفاضة حصلت. وقال له إن قطر دي نظام متكامل وكل حاجة فيه ليها دور، وأي خلل بسيط ممكن يدمر كل حاجة وممكن يخرب المحركات بالكامل، وده اللي مخوفه. وإنه عمل القطر علشان الناس تفهم التوازن ويعرفوا هم فين مكانهم في المجتمع، والعربية الأخيرة اللي انت كنت فيها هي أساس النظام اللي فوقه باقي القطر. ولازم كل فترة نخلص من عدد كبير من الناس، علشان أنا وويبلي كنا متوقعين الثورة دي وقررنا نستخدمك كوسيلة علشان تحرك الناس وتقلل عددهم جوه القطر. ولو العدد فضل يزيد الموارد مش هتكفي، زي الأكل والشرب مش هيفضلوا كفاية. وقال له إن كان بيتابع كل تحركاته كويس، وإن اللي كان بيحركه هو شريكه جيليان، وده اللي طلع خاينك في الآخر. وكورتس اتصدم من خيانة جيليان واكتشف إن كل اللي حصل كان مخطط لتقليل عدد الركاب لما ركبت القطر. فلورد قال له ما تزعلش، ده شيء طبيعي، وقال له نجبره محتاج حد يشيل عنه المسؤولية ويدير القطر بداله بثقة وشجاعة، وانت أكتر واحد شايفه مناسب للمنصب، وتبقى الرئيس الجديد للقطر بعدي وتستلم مكاني وتكمل اللي بدأته وتبقى قائد القطر من بعدي، وانت أكتر شخص أقدر أسيب له ده وأنا مطمن بعدي. وفي نفس اللحظة بنشوف بيانا وهي بتحط المخدرات قدام باب عربية فلورد علشان تدخل هي ونام وينقذوا كيرتس منه. ونام شاف مجموعة من الناس وأشار عليهم وقال لبيانا إنهم ناويين يقتلوهم، بس بيانا لحقت تفتح الباب في الوقت المناسب وضربت الممرضة على دماغها وخدت المخدرات وحطتها على باب القطر. وبعد كده راحت لكيرتس وطلبت منه يولع النار علشان يفعل البوابة، لكن كيرتس قال إن مفيش حياة بره القطر وإن الأحسن إننا نفضل جوه. فبيانا اتصدمت وفجأة حست بحركة في الأرض وبدأت تدور على مصدر الصوت، فرفعت أرضية القطر بمساعدة كيرتس. واتصدموا لما شافوا ابن تانيا وابن أندي وكانوا بيشغلوا المحركات بإيديهم بيمشوها يدوي، وفلورد قال لهم إنه بيستخدم الأطفال دول لتشغيل المحركات علشان ما بقاش فيه وقود ولا طاقة كفاية تحرك القطر. فكيرتس اتصدم وما استحملش وهجم على فلورد وفضل يضربه فيه، وبعدها راح على المحرك وبدأ يوقف العجلات بإيده وساعد ابن تانيا وابن أندي يخرجوا وطلعهم من المكان ده. وبعدها بيانا ولعت النار وفجرت بوابة القطر، وبسبب شدة الانفجار حصل انهيار جليدي وغطى أغلب العربيات التانية وخرج القطر عن مساره.
وفي النهاية شفنا بيانا ونام وكيرتس وابن تانيا وابن أندي كمان قدروا ينجوا وينقذوا نفسهم ويخرجوا من القطر، ونزلوا على الأرض بأمان. وهناك شافوا دب قطبي واقف قدامهم، وعرفوا إن الحياة لسه موجودة ومش منتهية زي ما كانوا بيقولوا، وإن كل ده كان كذب علشان يفضلوا تحت سيطرة النظام. لكن دلوقتي عندهم فرصة حقيقية إنهم يتأقلموا مع العالم الجديد ويعيشوا بحرية بعيد عن تحكم في لورد وسيطته. ورجعت الحياة لأجزاء من الأرض بعد سنين طويلة من التجمد والخراب. وده كان ملخص فيلم سنوبيرسر، ونتقابل في ملخص تاني قريب إن شاء الله، وشكرا للمشاهدة.